تاعنا ما تعاقب، وعمر الانصار تاعنا ما كانوا لهذه الدرجه، يعني كانوا من احسن الانصار. وعمر المسؤولين تاع فريق مهما كانوا، حتى ولو كانت النتيجة يعني تكون ضدنا، نكونوا منهزمين ونستقبلوا كل الناس ونصدوا كل الناس، يعني في كما تقول الروح الرياضية. انا مرة اخرى نتاسف للشيء اللي جرى في الولاية نتاعنا، نتاسفوا له مرة اخرى.